مرحبا متابعيني الأعزاء ومشاهديني الجدد. معكم الدكتور فراس العلي، أحييكم أينما كنتم على قناتكم الطبية. وفي حلقة اليوم نتحدث عن موضوع مهم، وهو بروتوكول صحي أعددته للتخلص من مضاعفات ما بعد كورونا، ولتخفيف من المشاكل التي يعاني منها كثير من الشباب، والتي قد تؤدي إلى الموت المفاجئ ب10 خطوات بسيطة. طبعا الكثير منكم اخوان الكرام عانى ويعاني من مضاعفات ما بعد كورونا لغاية يومنا هذا، والكثير من الأسئلة تصلني: دكتور ساعدنا، ما هي الخطوات التي يمكن أن تخفف من هذه المضاعفات؟ لأن كثرة المشاكل، الناس في دوامة كبيرة، يذهبون من طبيب إلى آخر، وللأسف لا يوجد اهتمام بشكل كبير بالنسبة لمضاعفات ما بعد كورونا. الكل أو معظم الخدمات الطبية ما تتطرق لهذا الموضوع وكأنه لم يحصل أي شيء. ولكن للأسف الكريم إخواني الكرام، حياتنا قبل كورونا تغيرت تغييرا كاملا بعد إصابتنا بكورونا. في بعض المعلقين يكتبوا لي: إحنا لم نصب بكورونا ولم تكن لنا أي أعراض ولا يوجد مضاعفات. إخواني الكرام، الجميع أصيب بكورونا، ولكن رحمة الله عز وجل أصابت بعض الناس لكي ما أصيبوا بشكل مباشر ولم تظهر عليهم هذه الأعراض. ولذلك خلينا نتكلم عن هذا البروتوكول بشكل سريع. طبعا ليش أنا عملت هذا البروتوكول وأنا جربته على نفسي، والحمد لله رب العالمين تخلصت بنسبة كبيرة جدا من مضاعفات ما بعد كورونا. ما هو الهدف من هذه الخطوات 10؟ قبل ما نذكرها خليني أعطيك الهدف اللي احنا نضعه. ليش نضع هذا الهدف للتخلص من هذه المضاعفات؟ ما هو الهدف؟ الهدف الأول هو التخفيف من زيادة لزوجة الدم. تكلمت عن زيادة لزوجة الدم في القسم الخاص بمضاعفات كورونا، يمكنك مشاهدة حلقات كثيرة وبشكل متشعب تكلمت عن خطورة زيادة لزوجة الدم، وهي العامل الأساسي في مشاكلنا للأسف بعد إصابتنا بكورونا. ثاني شيء تقوية الأوعية الدموية والقلب. القلب والأوعية الدموية أيضا تعرضوا لهذا الهجوم، ويجب علينا مساعدة القلب والأوعية الدموية بالتخفيف من الضغط عليهم بتحسين إدائهم. النقطة الثالثة هو تحسين عمل الجهاز العضلي. إذا عضلاتنا اشتغلت بطريقة صحيحة وما يكون عندنا شد عضلي ومشاكل بالعضلات، هذا سوف يخفف الحمل عن الجهاز العظمي ويساعد الأوعية الدموية بعملها بطريقة صحيحة وإيصال الدم بشكل جيد، وحتى التخفيف من ضغط الدم العالي. وإذا خففنا من ضغط الدم العالي أيضا نساعد القلب والأوعية الدموية. طبعا تحسين وتقوية العظام احنا تكلمنا عنها، وتنشيط الدورة الدموية. الدورة الدموية التي هي تساعدنا بإيصال الدم إلى جميع مناطق الجسم. والهدف الأكبر من هذه النقاط 10 التي سوف أذكرها الآن هي إيصال الكميات الكافية من الأكسجين لجميع خلايا الجسم، وخاصة إلى المخ، القائد الأعلى، القائد العام للجسم. والكثير منكم يعاني من مشاكل بسبب نقص وصول كمية كافية من الأكسجين للعقل أو للمخ للدماغ. وطبعا نخفف على القلب. كل ما خفت لزوجة الدم وكانت بشكل طبيعي وبمستوى طبيعي، فالقلب يعمل بضخ الدم الجيد غير الثقيل بطريقة أسهل، ونخفف الضغط على الأوعية الدموية بشكل سريع. هذه الأهداف. طيب دكتور، ما هي الخطوات؟ علمنا بهذه الخطوات. طبعا يا اخواني الكرام، أنا هذا البرنامج والبروتوكول طبقته على نفسي والحمد لله كما ذكرت سابقا. ولذلك أرجو منكم قبل ما نبدأ بهذه الخطوات أن تدعموا هذه القناة بالاشتراك وتفعيل الجرس ووضع اللايك الجميل، لأن مثل هذه المحتوى أو مثل هذه الفيديوهات للأسف لا تلقى بدعم كبير، وأنتم تفهمون لماذا. ولذلك أنت عند نشرك هذه الفيديوهات ليس غرض لي أنا
إلكم، لأن الناس كثيرة في دوامة كبيرة بسبب مشاكل ما بعد كورونا، ويركض من طبيب لطبيب ويدفع أموال كثيرة. كل شيء موجود عندكم وببلاش. الخطوة الأولى قبل كل شيء، هاي من ال10 خطوات. الخطوة الأولى قبل كل شيء يجب عليك إجراء فحوصات طبية بسيطة في أي مستوصف طبي يكون حتى مشمول بالتأمين الصحي، ويكون ببلاش في أغلب الأحيان. طيب دكتور، ما هي هذه التحاليل التي يجب أن أعملها؟ خذ فكرة بسيطة عن وضعك الصحي بقيامك بعمل. أولا تحليل الدم. شوف تحليل دم، اعمل تحليل دم. خلي الطبيب يعني لو يقدر يساعدك بفحص لزوجة الدم، هذه نقطة مهمة. التحليل الثاني تحليل للبول، يعني بشكل عام تشوف ما عندك التهابات مشاكل، حتى ينطيك بشكل بسيط صورة عن وضع الكلى ولو بشكل بسيط. عندك تحليل السكري، تحليل مهم، ويا حبذا أن تقوم بعمل تحليل السكري التراكمي آخر 3 أشهر 3 أشهر، مو السريع، لأن السريع أمرار ما ينطي الصورة الحقيقية. فأنت اعمل التراكمي 3 أشهر آخر 3 أشهر، تشوف وضعك شلون السكر عندك، هل عندك زيادة، هل أنت في منطقة الخطر. هذا أيضا شيء مهم جدا. فحص ضغط الدم أيضا، وافحص على الجهتين، على اليدين، على هاي اليد، على اليمين وعلى اليسار. قيس نبض النبض أو دقات القلب، شوف هل قلبك يشتغل بطريقة صحيحة أو بدقاتك منتظمة. وطبعا اعمل تخطيط للقلب. عند عمل تخطيط للقلب تأخذ صورة مبسطة عن عمل القلب ولو بشكل مبسط. فهذه النقاط تتضمن النقطة الأولى هو فحصك لنفسك لكي تعرف هل أنت أمورك طيبة بشكل عام أم لا. النقطة الثانية دكتور قل لي ما هي؟ عليك إخواني الكرام الابتعاد قدر الإمكان عن الطاقة السلبية. أنا تكلمت عن هذا الموضوع في آخر فيديوهات موجودة على القناة عن الناس السلبيين، شلون تتخلص من الطاقة السلبية. تقول لي دكتور يعني ما هي الطاقة السلبية؟ موجود كله هذا بالفيديوهات. ابعد عن الأخبار السلبية. للأسف أخبارنا كلها سلبية. العالم الآن مثل ما تشوفون في حركة للأسف غير طبيعية على البشرية، ولكن ابتعد قدر الإمكان عن الأخبار السلبية، عن الناس السلبيين. وخاصة أنا حتى أوجه يعني مثل نصيحة لإخواننا المغتربين في أوروبا، ألمانيا، أوروبا، أمريكا: ابعدوا عن الأخبار السلبية التي تبث من جميع الاتجاهات، وخاصة فيديوهات كثيرة شكو مشكلة، أي مشكلة تكون موجودة صغيرة تضخم وتضخ في الإنترنت، وجميع هذه السلبيات يوميا أنت تتلقاها ويصير عندك حالة من الإحباط. احنا نتكلم عن المغتربين أيضا للأسف، يعني احنا نشوف هذه المشاكل دائما موجودة كلها حالات سلبية. طبعا نتكلم عن النقطة الثالثة. النقطة الثالثة وهي خفف من تناول الطحين، المنتجات التي يدخل بها الطحين، خبز، المعجنات، المكرونة، هذه الأمور كلها خفف منها عزيزي. خذ نصيحتي لوجه الله، إذا تقدر بالمستقبل اقطع الخبز، تناول الخبز والمعجنات أي شيء بطحين. هذه نصيحة لوجه الله أنا أعطيك إياها. طبعا في البداية سوف يكون الأمر صعب. تكلمت عن كيفية قطع تناول الخبز في فيديوهات موجودة يمكنك التعرف عليها، وشلون عانيت وكيف خلصت من تناول الخبز وقطعت الخبز. تخفيف النقطة اللي بعدها تخفيف تناول السكر وقطع السكر أيضا، هذا تكلمت عنه بشكل موجود أيضا على الفيديوهات. خلينا نتكلم عن النقطة التالية: النوم عزيزي. يجب أن تنام بكمية كافية وتكون نوعية النوم جيدة. يعني مو تنام الساعة 2 بالليل و3 الصبح، أو الساعة 12 بالليل تنام وتقول أنا راح أكون صحيح جسديا وعقليا. لا، أنت يجب أن تنام في وقت مبكر، لأن
هناك إفرازات مختلفة من الهرمونات التي تنظم حياتنا في ساعات محددة. أنا شرحت بالنسبة للنوم، في أيضا مواضيع موجودة يمكنك التعرف عليها، لكن لا نطول الفيديو قدر الإمكان. إذا ما راح تنام بكمية كافية فما تسبب لنفسك مشاكل كثيرة. وشيء متعلق بالنوم مهم جدا، عندما تنام عزيزي بغرفة النوم أرجو منك أن تخرج جميع الأجهزة الإلكترونية والخلوية وشي شاشات موجودة كلها، اخرجها من غرفتك. يعني لا تحط التليفون وتشحنه عند راسك وبعدين تقول لي دكتور راسي يوجعني وصداع ودوخة ووشة بذاني وحالة كآبة. مو أنت حاطط عندك جهاز، إذا بس جهاز واحد، إذا جهازين أو أكثر بالغرفة أو تلفزيونات وكل شيء، هذا ابعد أي شيء عن غرفة نومك، ابعد، اخرج هذه الأمور كلها وهوي غرفة النوم لكي تحصل على كمية كافية من الأكسجين. طيب خلينا نتكلم على النقاط التالية بطريقة سريعة لكي لا نطول الفيديو قدر الإمكان. ما حابب أطول الفيديوهات، ولكن إخواني الكرام أنتم تريدون النصيحة وأنا أنصحكم لوجه الله تعالى، وهذا كله بالمجان. فالنصيحة الآن صعب أخواني الكرام، ما حد ينطيك النصيحة الطبية الصادقة. لو تروح على 100 دكتور كل واحد يتكلم بشكل مختلف، لكن أنطيك أنا الواقع الموجود اللي طبقته على نفسي. اعمل تمارين رياضية. بدون التمارين الرياضية ما راح تحرك الدورة الدموية، ما راح تخرج الطاقة السلبية، ما راح تقوي العضلات، وخاصة العضلات يجب تقوية العضلات، هذا شيء مهم. تكلمت عن تمارين رياضية بسيطة وحتى للرقبة وللإيدين بالبيت يمكنك عملها، موجودة أيضا على القناة. ادخل وطبق، موجود كل شيء. تكلمت حتى عن مشاكل الرقبة، تكلمت وشلون تعمل التمارين الرياضية بطريقة مبسطة بالبيت. النقطة اللي بعدها التاسعة، المشي عزيزي. امشي لو ربع ساعة باليوم، 10 دقائق حسب إمكانياتك الجسدية، نص ساعة، ساعة. هذا المشي له فوائد كبيرة جدا، يحسن المزاج، يطرد الطاقة السلبية، يحسن الدورة الدموية، حتى يزيد من مستوى التستوستيرون عند الرجال، يساعد في تنظيم عمليات كثيرة وحتى تخفيف الوزن، يساعد. رياضة جدا جميلة، وهذه الرياضة يمكنك أن تعملها، مو يمكنك، يجب أن تعملها. النقطة العاشرة والأخيرة هي عمل مغاطس يعني مخلوطة بالماء وملح البحر، يعني بانيو يسموه، أنا أسميه بانيو. هذا أيضا موجود عن فوائد ملح البحر. هذه المغاطس الموجودة بالقناة تكلمت عن فوائد ملح البحر وشلون يساعدنا بصحتنا، وأيضا يساعدنا بالتخلص من مشاكل صحية كثيرة، مشاكل المفاصل وأوجاع الظهر والطاقة السلبية، وهي كلها موجود بالقناة. طيب تقول لي دكتور ما عندي بانيو، ما عندي حمام أقدر أقعد به أو أنام به أعمل هذه المغاطس، شو أسوي؟ يمكنك أن تستعمل دلو أو سطل وتحط جريك بها أيضا وتقوم بتنقيع جريك أو مغطس للجرين. تكلمت عن الكميات وهذه الأمور كلها موجودة أيضا في الفيديوهات. والنقطة الأخيرة عفوا العاشرة اللي أنا نسيت أتكلم عنها وهي من أهم النقاط، تنظيم شرب الماء بكميات كافية. يعني مستحيل أنت ما تشرب مي وأنت حابب تكون صحي وصحتك زينة وجيدة وعقلك يشتغل وما تتعب وما عندك مشاكل صحية. إذا ما راح تشرب مي بكميات كافية، اشطب جميع التسع نقاط اللي أنا تكلمت عنها، لأن لزوجة الدم أيضا من أحد أهم الأسباب التي تساعدنا على تخفيف لزوجة الدم هو شرب الماء بكمية كافية. تكلمت أيضا عن شرب الماء، موجود شلون تشرب الماء والماء الدافية والكمية وهذه الأمور كلها، ولكن بطريقة سريعة لكي أخدمك اليوم بمعلومة سريعة بشكل مبسط وبشكل تقريبي. يمكن أن نأخذ 30 مليلتر لكل كيلوغرام من وزنك، يعني تشرب مي. يعني إذا وزنك 70 كيلو تقريبا نراد لك 2 لتر مي باليوم لكي تشربها، لكي يعني تقدر
تتحرك وتقوم بوظائفك، ولكن يجب أن تفحص نفسك ويكون عمل الكلى جيد وما عندك مشاكل بهذا المجال. وطبعا اللي يقول لي دكتور طب بالنسبة للمياه هاي، هل الشاي والقهوة والعصائر وهذا يعتبر من الماء، يعني يعتبر من هذه الكمية؟ أقول لك عزيزي المشاهد لا، كلا، هذا لا يدخل. أنا الجسم يعتبر الماء بس الماء بدون أي شيء، لا معصور عليه ليمون، لا هو عصير، لا هو شاي، لا هو قهوة، فقط مي بدون أي شيء، إحنا نعتبره هذا مي. وبجميع هذه الخطوات وإذا طبقتها وتحسن وضعك بإذن الله تعالى، وسوف أتكلم بالمستقبل عن كل مشكلة. إذا تكتب لي تعليق ما هي المضاعفات، ما هي المشاكل التي تعرضت لها بعد جائحة كورونا وبعد تلقيك للقاح، هذه الأمور كلها إذا طبقت هذه الخطوات البسيطة المجانية صحتك سوف تتحسن بإذن الله تعالى، وتتذكرني وتدعي لي، وهذا أهم شيء بالنسبة لي. تقول بارك الله بي ورحمة الله والديه للدكتور فراس العلي. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة.